السلام عليكم ورحمة الله. أهلا بكم في شرح جديد على قناة الكهرباء والطاقة. زي ما عودناكم من فترة للتانية كده بنعمل بعض المراجعات لأجهزة القياس والأدوات. فإن شاء الله النهاردة معانا أداة جديدة وهي الهيت جان أو الهوت إير من شركة إنكو. طبعا الفيديو ده مش إعلان، احنا محتاجين الحاجة دي فاحنا اشترناها بناء على بحث، فده مش إعلان للشركة أو حاجة زي كده. احنا النهاردة هنشوف الحاجات اللي بتيجي مع الهيت جان دي ونشوف بيشتغل ازاي، وفي نفس الوقت برضه هنعمل زي اختبار الجهاز يو تي 61 بي اللي كنا عملنا له مراجعه على القناه. هنختبر السيرموكابل اللي بيجي معاه لقياس درجه الحراره، وفي نفس الوقت هنعمل اختبار للجهاز اليو تي 230 بي، وده كنا عملنا له برضه مراجعه على القناه قبل كده. هنقيس بيه الباور بتاع الهيت جن في المراحل المختلفة بتاعته، ونشوف بعض الحاجات يعني كده ان شاء الله. فهنشتغل بالجهاز ده والجهاز ده، وهنعمل مراجعة للهيت جان بتاعة انكو. فلو انت اول مرة شفنا على القناة ما تنساش تعمل سبسكرايب لقناتنا على اليوتيوب وتشوف فيديوهاتنا اللي فاتت. ولو عندك اي سؤال او استفسار سيبه لنا في التعليقات، ويا ريت تشوف جروبنا على الفيسبوك وصفحتنا على الفيسبوك كمان. هتلاقي كل لينكات السوشيال ميديا في الوصف اسفل الفيديو. نروح على اول حاجة على العلبة. طبعا الهيت جان دي 2000 واط زي ما هو مكتوب كده. لو بصينا كده لمحتويات العلبة، اول حاجة الهيت جان نفسه اهو، ده الشكل بتاعه، وبيجي معاه كابل كده تقريبا يعني حوالي 2.5 متر ل3 متر حاجة زي كده يعني. لو رحنا بصينا على باقي العلبة، دي ادابتورز بتيجي معاه، يعني ادي واحد منهم. ده تقريبا بيستخدم الحاجات اللي فيها زوايا او حاجات اللي فيها حاجات طولية كده. وده واحد تاني اهو، ادابتور تاني. ودي بتستخدم تقريبا برضو عشان تقشير الدهانات وكده، بتسخن على الدهانات وبتقشرها بالأداة دي. وفي قطعتين تاني كده، دول تقريبا بيستخدموا في اللحامات، لو عايز تلحم حاجة قصدير تقريبا أو مواسير فيها لحامات قصدير بتستخدم معاها القطعتين دول. فدي كل محتويات العلبة، دي الأربع محتويات اللي بتيجي مع العلبة، بالإضافة إلى الأداة دي والإضافة إلى الأداة دي. طبعا الهيت جان أو الهوت إير استخداماته كتير، يعني ممكن تستخدمه على الكابلات لو أنت بتتكلم على مجال الكهرباء يعني. بتستخدمه لما تيجي تعمل جومة كابلات أو حاجات زي كده. وبرضه بتستخدمه في الدهانات، تقشير الدهانات. لو عايز مثلا عندك دهانات قديمة عايز تقشرها بتستخدم الهيت جان. بتستخدمه برضه لو عايز تزيل حاجات فيها لازم، مثلا حاجه لازقها بغيره او حاجه زي كده وعايز تشيل الحاجه دي، فبتسخن عليها بعد كده بتشيلها. فليه استخدامات كتير جدا على حسب انت هتستخدمه في ايه بالظبط. احنا ممكن نجرب كده حاجه منهم، يعني مثلا انا عندي كده اهو، هوصل الهيت جان بتاعي بالكهرباء. نشيل الحاجات دي كده، وليكن مثلا انا عندي كده هيت شرينك اهو، تمام. دي مثلا واصله الكابل وانا عايز اخلي وسط الكابل دي اظبطها كده بالهوت اير. طبعا هو ليه 3 مستويات هنا. المستوى الاول اقل درجه حراره، والمستوى التاني الاعلى بس بيكون كميه الهواء اقل. يعني اول مستوى ده 500 لتر، والتاني 200 تقريبا، والتالت 500، ودرجه الحراره بتكون اعلى حاجه فيه. فاحنا خلينا مثلا على المستوى التاني. لو رحنا كده اهو، شايفين دي احد الاستخدامات بتاعته يعني مع الهيت شرينك. فطبعا ليه استخدامات كتير جدا وعلى حسب ما انت هتستخدمه في ايه بالظبط. لو رحنا كده وصلنا على المانوال بتاع الجهاز هنلاقي ان اول مستوى بيديك لدرجه حراره 50، تاني مستوى لغايه 380 درجه حراره، تالت مستوى ل 570. فاحنا هنختبر ان شاء الله الحراره اللي طالعه من الجهاز باستخدام اليو تي 61 بي اللي احنا عملناه مراجعه قبل كده على القناه. هنوصل بيه السيرموكابل اللي بيجي معاه، وهنختبر بيه درجه الحراره اللي خارجه من الجهاز. طبعا هو اول مستوى بيكون اعلى هواء اللي هي ال 500، والتالت برضه 500 لتر. وتاني مستوى بيكون اقل كمية هواء اللي هي 300 لتر في الدقيقة. فانا هوصل كده عشان برضه اختبر الجهاز اللي انا اشتريته قبل كده، اشوف مدى دقته ايه. هوصل
ادي بوصل الطرفين بتوع السيرموكابل، وهجيب المالتيمتر بتاعي على درجة الحرارة، يبقى انا كده موصل والمالتيمتر بتاعي على درجة الحرارة. ودلوقتي هو قاري درجة الحرارة زي ما انتم شايفين 33 درجة، يعني هو درجة حرارة الجو دلوقتي 33 درجة مئوية. اخلي ده كده زي ما هو عشان نبقى شايفين الحرارة. ومثلا ممكن اركب ادابتور زي كده في الهيت جان. ادينا ركبت الادابتور، وهشغل اول مستوى اللي هو المفروض درجة حرارة 50 درجة، وهشوف درجة الحرارة خارجة من الجهاز كام. زي ما انتم شايفين 66. يعني اول مستوى لغاية تقريبا 70 درجة، اول مستوى لغاية 70 درجة زي ما انتم شايفين. هو مكتوب في المانيوال 50، فهو هنا جايب لغاية 70 درجة مئوية. نشوف تاني مستوى. يعني هو اول مستوى اهو مكتوب 50، نشوف تاني مستوى المفروض لغاية 380 درجة. فشغل على تاني مستوى اللي هو اقل كمية هواء. ده كده تاني مستوى اهو. درجة الحرارة زي ما انتم شايفين اهي 220 230 285 وبتزيد. تقريبا ثابتة يعني على، نخليها كده قريبة. تلتمية وستين درجة، يعني تاني مستوى 360 درجة، أقصى درجة حرارة جابها 360 درجة. فده تاني مستوى. نجيب تالت مستوى ونشوف، بس احنا مش عايزين نطول في تالت مستوى لأن ده ممكن يتأثر، السيرموكابل ده ممكن يتأثر نفسه بدرجة الحرارة. فاحنا هنجيب تاني مستوى كده ونشوف، أو تالت مستوى ونشوف. أخلي المؤشر على رقم 3. تقريبا بيوصل 450، بس احنا مش عايزين نطول طبعا لان ده زي ما انتم شايفين بدأ يدخن كده، فمش عايزين نبوظ السيرموكابل ده لانه اخره تقريبا 450 درجة او 400 درجة. فهو عدى 450، ممكن يكون هيوصل لغاية ال 500 او ال 550 درجة اللي هو كان كاتبها في المانوال بتاعة الجهاز. فده اختبار درجة الحرارة الخارجة من الهيت جان. هنختبر بعد كده الباور اللي بيستهلك في الثلاث مستويات باستخدام جهاز UT 230B. بالجهاز ده هنشوف استهلاك الباور في كل مستوى بيكون كام بالظبط. احنا كده هنوصل الجهاز باليو تي 230B عشان نختبر الباور. فانا هوصل ده كده بالمشترك بتاعي، واوصل بعد كده الهيت جان، وهبدأ بقى اشوف القراءات المختلفة. يعني انا هنا عندي اول قراءة اللي هي الامبير، وتاني حاجة الباور 0، تالت حاجة الباور فاكتور، بعد كده التردد. خلينا اول حاجة نشوف الامبير. هشغل كده على اول مستوى. انا لو فصلت كده هيديني 8 من 1000 او 7 من 1000 دي، ودي الباور اللي مستهلكة من الجهاز نفسه. يعني اول ما بوصل كده انا مشغلتش حاجة وبيسحب امبير، فمش عارف ليه الامبير المسحوب ده اللي هو تقريبا يعني 8 من 1000، مش حاجة كبيرة يعني. اشغل على اول مستوى. انا كده اشغل على اول مستوى واشوف الامبير اللي مسحوب 6 من 10 امبير، والباور 127 واط. طبعا باور قليل جدا. والباور فاكتور 1. طبعا باور فاكتور 1 صحيح لان اغلب الاستهلاك بيكون عن طريق الهيتر اللي جوه الجهاز. المروحة اللي جوه الجهاز بتكون
يعني ضعيفة، مش سهل التيار عالي يعني، فهتلاقي الباور فاكتور قريب من الواحد الصحيح. فاحنا كده اول حاجة 127 واط والتيار 6/10. تعال نشوف تاني مستوى. ده تاني مستوى، الباور فاكتور 92%، والكرنت 3/6 او التيار 3/6، والباور 700 واط. ده تاني مستوى. هنشوف تالت مستوى، الباور 1300 واط او 1350 واط، والباور فاكتور واحد صحيح، والكرنت 6.5 امبير، يعني التيار 6.5 امبير. تعال نشوف الباور تاني كده، الباور 1350 واط. فطبعا هو مكتوب على العلبة 2000 واط، يعني هي ما جابتش خالص ال 2000 واط، يعني هو لو اتكتب 1500 واط يبقى انسب قيمة ليها. لكن هو لو بصينا على العلبة كده، العلبة زي ما انتم شايفين اهي مكتوب عليها 2000 واط، ما جابش خالص ال 2000 واط. تعال نجرب تاني مثلا على المستوى الثالث. 1350 واط، والامبير 6.6، والباور فاكتور واحد صحيح. لو بصينا على المستوى الثاني، ستة من عشرة امبير، ده المستوى الاول، و130 واط، واحد صحيح. المستوى الثالث، المستوى الثاني 3.6 امبير و700 واط. فبالتالي الجهاز ما جابش خالص ال 2000 واط، الجهاز اخره كان 1360 واط بس. يعني الحرارة بيطلع الحرارة المطلوبة منه، يعني لغاية مثلا 500 درجة مئوية، فمش وحش يعني، شغال يعني. والجهاز تمنه حوالي 300 جنيه، فمش سعر غالي. انا هسيب لكم لينك الشراء بتاعها من موقع جوميا في الوصف اسفل الفيديو، وبرضه هسيب لكم لينك المراجعه بتاعه الجهاز اليو تي 230 دي اللي بيقيس الباور في الوصف اسفل الفيديو. هسيب لكم برضه المراجعه بتاعه المالتي ميتر في الوصف اسفل الفيديو. اتمنى يكون الفيديو ده افادكم، وما تنسوش تعملوا سبسكرايب للقناه وتشوفوا فيديوهاتنا اللي فاتت. وشكرا، ونشوفكم فيديو قادم ان شاء الله.